وذكاء. كتكشف صور أقمار صناعية حديثة عن محاولة عسكرية يائسة من الجانب الجزائري على الحدود. فالتسريبات المتعلقة بالتحصينات المدفونة ما كتمثل سوى الواجهة الظاهرة لفشل داخلي أعمق، كتعكس صراع أجنحة حاد داخل قمة السلطة. أمام التفوق التكنولوجي المغربي المتسارع، ظهرت محاولة عسكرية يائسة في المنطقة الحدودية بين الجزائر والمغرب، كتمثل في تسريع الجيش الجزائري أعمال بناء ملاجئ عسكرية محصنة تحت الأرض إلى جانب منشآت ميدانية للإيواء والدعم اللوجستي. كشفت صور أقمار صناعية حديثة أن التطور اللي يعد دليل واضح على فشل العقيدة الدفاعية التقليدية الجزائرية اللي اعتمدت العقود على انتشار المكشوف فوق سطح الأرض. واليوم الجيش الجزائري يضطر للاختباء تحت الأرض في نموذج دفاعي مدفون مستوحى جزئيا من تجارب حزب الله في لبنان. هذه المعلومات كشف عنها حساب كونفليكت اكس المتخصص في مراقبة النزاعات العسكرية مقره الهند على منصة اكس. يوم 13 ابريل نشر تغريدة مرفقة باربعة صور اقمار صناعية حديثة تظهر بوضوح اعمال بناء سريعة ومكثفة لها التحصينات المدفونة. انتشرت الصور والخبر على نطاق واسع في وسائل الاعلام المغربية والدولية. يلاحظ من الصور ان اعمال الحفر والتحصين بلغت مرحلة متقدمة نسبيا خلال اسابيع قليلة فقط، وهادشي اللي كيعكس حالة استنفار وذعر استراتيجي. وكتركز هذه الملاجئ بشكل خاص في منطقة تندوف والمنطقة العسكرية الثالثة قرب الشريط الحدودي الجزائري المغربي اللي كيبلغ طوله نحو 1600 كيلومتر. كتكون تحصينات من مخابئ مدفونة مصممة لحماية المعدات ذات القيمة العالية بحال الطائرات الحربية والمدفعية ومخازن الذخيرة ومراكز القيادة، وكتميز بجدران خرسانية مسلحة وأسقف كتقاوم الاختراق إلى جانب منشآت ميدانية للإيواء.